أولئك الذي اشترى الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. أولئك الذي اشترى الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Yes, you read. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Very good. Yes, but again read. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما بالمغفرة बेटा بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Yes, ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Yes, ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Yes, ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Yes, better you read. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Very good, mashallah, mashallah. Yes, better read it. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى وعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Very good, mashallah, very good. Yes, next. ليس البر
ليس البر أن تولوا أن تولوا وجوهكم وجوهكم قبل المشرق قبل قبل المشرق المشرق والمغرب. والمغرب. ليس البر ليس البر أن تولوا أن تولوا وجوهكم وجوهكم قبل المشرق قبل المشرق والمغرب والمغرب ولكن البر ولكن البر من آمن بالله ما أمر بالله من آمن बेटा من آمن من آمن بالله بالله واليوم الآخر واليوم الآخر والملائكة والملائكة والكتاب والكتاب والنبيين. والنبيين. ليس البر ليس البر أن تولوا أن تولوا وجوهكم وجوهكم قبل المشرق قبل المشرق والمغرب والمغرب ولكن البر ولكن البر من آمن ما آمن بالله بالله واليوم الآخر واليوم الآخر والملائكة والملائكة والكتاب والكتاب والنبيين. والنبيين. Yes, better one time again. ليس البر ليس البر أن تولوا أن تولوا وجوهكم وجوهكم قبل المشرق قبل المشرق والمغرب والمغرب ولكن البر ولكن البر من آمن بالله ما آمن بالله واليوم الآخر واليوم الآخر والملائكة والملائكة والكتاب والكتاب والنبيين. والنبيين. Yes, better you read. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر ما آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Excellent. Again read. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر ما آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Excellent. ما شاء الله. ما شاء الله. Yes, read it. أولئك الذين اشتروا أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب والعذاب بالمغفرة وما أصبرهم وما नहीं है बेटा फा this for fire فما أصبرهم فما أصبرهم على النار. Yes. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا